хочу лишь с тобой секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. محمد بيلاقي ماريسا بالمغارة وبياخدها معه على المطحنة، بس قلتان بيقدر انه يرجع يلاقيهم. عمر عم يحاول انه يلعب على الحبلين وعم يدور على الطريقة اللي بيقنع فيها آيغول ودينيس انه هو بيحبهم. آيغول بتعترف لأبوها بالشي اللي عملته، وباشكورت بيقرر يقلعها من بيته. ساروكا بيلاقي آيغول بالشارع ويجيبها على بيت غولي خان. أنت أكبر من أنك تهرب هيك، وبعرف أنك رح تحاربها ورح ترجع لحالك العرش التركي. انت ما عم تفهمي، هذا صعب وكتير كمان. من إمتى المصاعب بتخوفك يا غولي خان؟ بعرف منيح نحن شو لازم نعمل. شو نعمل؟ دينيس أكيد بدها تحاول تقتل السلطان الصغير. أنت لازم تكون قريب لحتى تكمشها بمكان الجريمة، وساعتها رح يحاكموها وتنعدم، وأنت رح تصير الحاكم. معك حق، أنا لازم أكون جنب الولد لأقدر أعطل مخططاتها. لازم روح فوراً على القصر. الله يكون معك غولي خان. اللي بيشوف منظرك هاد ما بيقول إنك وحدة حزينة ومقلعة من بيت أهلها. مو أنت اللي بتحكمي إذا حزينة ولا لا. إذا عم تدوري على غولي خان فهو هلأ راح على القصر. شي حلو والله. ومن وين أنتي بتعرفي بتحركاته؟ لساتك عم تلاحقيه؟ ولا ناوية تصيري مرته التانية؟ مشان هيك اجيتي لهون؟ بس ليكون بعلمك، هالشي بحياته ما رح يصير. عم تفهمي شو عم احكي؟ من كل عقلك أنا بدي صير المرة التانية؟ أنا قيمتي أكبر من هيك، بس بدي ساعد غولي خان ليصير له مكانة كبيرة بالقصر، ولازم يكون في حدا جنبه لأنه أنتي ملتهية بالبكا. غولي خان ما كان طايق القعدة بالقصر، شو قلتي له لغير رأيه؟ هو راح مشان يقدر يحمي ابنكم. نحن ما عنا ولد. أنا جبت بنت. قالوا لي إنه هالمرة مو طبيعية، بس ما توقعت لهي الدرجة. طمنيني، كيف ملاقي القعدة عنا؟ كل شي تمام يسلمون. بدي أسألك شغلة. هلأ أنا كنت عم أحكي مع زليخة وهي كانت عم تأكد لي إنه ولدت بنت مو صبي. هو للصراحة صايرة عم تضيع المسكينة، بس تحكي بأي موضوع تاني بتحكي كأنها إنسان طبيعي، بس لما تفتح سيرة الطفل
فوراً بتنقلب وبتتشوش. غريبة. معقول هذا يلي صار؟ انتي شو عم تقولي؟ أنا بإيدي حملته لهذا الطفل وغيرت له حفاضاته. معقول ما بقدر فرق بين الولد والبنت؟ غريبة هالقصة. تفضل. دينيس خانم، أنا بعتذر. أنت يا ترى لساتك زعلانة مني؟ أنا نفذت كل شيء أنت أمرتيه. يعني أنت متأمل أني أنا رح سامحك وعم تكفر عن ذنوبك وقت قلعتها لأهديك الغبية؟ هذا الموضوع سهل كتير. أعطيني أي أمر بدك ياني نفذه ورح أثبت لك إخلاصي فوراً. أي أمر؟ أي أمر. تمام، هلأ الوقت المناسب. أنت لازم تروح هلأ وتقتل ابنه لغولي خان. بدك ياني روح هلأ؟ بس مو كنتي عم تقولي لي لازم نستنى شوي كمان؟ لا هلأ، نحن استنينا كتير. على كل حال إذا خايف أنا فيني أعمل هالشي بدونك. وبشكل عام يا حبيبي الغالي، أنا بقدر دبر أموري من دونك، إن كان هلأ ولا بعدين. لا، شو اللي عم تحكي؟ أنا بس كان بدي أتأكد من شوية تفاصيل صغيرة مو أكتر. مثل يعني الطريقة، كيف بدك إياها تكون؟ هي تركتها لإلك. وبلكي صار شيء نحن مو حاسبينه والكل عرف إني أنا اللي قتلته. رح يتهموني بمحاولة قتل مولانا السلطان. إيه برافو عليك. وعلى الأغلب رح يتهموني أنا لحالي. هيك بالضبط. وجريمة مثل هي بقوانين دولتنا عقوبتها الموت، ما هيك؟ إيه الموت؟ بس شو اللي أنت عم تسألني عنه؟ أنا ما فهمت. لا، ما في شيء. رح روح ونفذ اللي طلبتيه حضرتك. تحرك، لأنك صاير عم تحكي كتير. بس في مجال قبل ما أروح ونفذ، ودليل على إنك سامحتيني، آخذ منك بوسة واحدة بس. روح نفذ بالأول، بعدين بتاخدها. تحرك. تفضل. قالوا لي إنه بعتت وراي لتشوفني يا حضرة الصدر الأعظم. ايه، فوتي عادي. نحن مبسوطين كتير بشغلك، ومبسوطين كتير باهتمامك بالسلطان الصغير. دينيس خانم طلبت مني إني أعطيكي هي الهدية. هو هاد البروش. شكراً كتير يا باشا، بس هيك شغلات ما بحتاجها لأنه ما عندي شي ناسبها. عن جد أنت كتير غبية. ما بصير أنت ترفضي الهدايا من الناس المهمين شو ما صار. يمكن يزعلوا منك كتير لبعدين. يعني أنا ضروري ألبسه؟ إيه طبعاً ضروري. أحسن ما بعدين دينيس خانم تزعل منك. حطي الولد من إيدك. حطيه إذا هو نايم. قربي لعندي. هالبروش مصنوع من الذهب الحقيقي وعليه أحجار كريمة. شو ما صار ما لازم انتي تشلحي البروش. بس هيك أنا ما رح أقدر أرضع الولد. أنا عم قلك ما بتشلحي لو شو ما صار. مثل ما بتأمر. هلأ فيني روح؟ ما بتحبي تتشكري دينيس خانم على الهدية؟ أنا بتشكرها كتير على هاي الهدية، وهي إنسانة منيحة معي. مزبوط.
روحي هلأ. شريف باشا، خليك عندي شوي، في موضوع بدي أحكي معك فيه. وأنت أكيد تعرفي الطريق لحالك، ما؟ ايه أكيد. ما بيصير يضل مولانا السلطان بدون حراسة. عن هذا الموضوع تحديداً كان بدي أحكي معك. خلي عينك على هي البنت، حاسس في شي مو طبيعي وراها. خايف تكون ناوية تعمل شي تأذي فيه مولانا السلطان الصغير. خلينا نتدارك الخطر ونحبسها من هلأ قبل ما تعمل مصيبة. لهلا ما في شي. يمكن أكون عم بتخيل أنا، بس بجميع الأحوال خلي عينك عليها. تحت أمرك يا باشا. تسمح لي روح؟ يلا روح. سليمان شبك، شو صاير لك اليوم مزعوج؟ لسه بكير على الأكل. شبك يا روحي؟ نام شوي حبيبي، نام كرمال خاطري، نام. شو اللي عم يصير هون؟ شو هاد اللي عم تساوي؟ لا تكوني ناوية تقتلي السلطان الصغير. فيكن تطمنوا وتهدوا. السلطان الصغير منيح. انت شو؟ بدك تقتلي لي ابني؟ مين اللي أمرك تعملي هاي الجريمة البشعة؟ أنا شفت يلي صار. أكسانا خانم كانت رح توقع الولد من إيدها، بس بآخر لحظة قدرت تمسكه. شبك أكسانا، أنت مجروحة؟ هاد البروش انفك لحاله، والإبرة تبعه جرحتني. كيف بتتجرأي؟ تلبسي مجوهرات بتجرح وانت عم تهتمي بسليمان. يا بيك، هالبروش هدتني يا دينيس خانم، وقالت لو شو ما صار ما أشلحه. مزبوط يا عمر باشا؟ هاتي البروش من إيدك. يمكن يكون خربان، أنا بعرف كيف حاسبه لهذا الجوهرجي منيح. أنا رح أهتم بالموضوع يا باشا. لا اترك لي إياه، هذا الموضوع خطير كتير. خاد الولد من القصر، خليه يضل مع أمه أحسن. أنا ما عاد أقدر أحميه، مو شايف كيف عم يحاولوا يقتلوه؟ أكسانا خانم، روحي على غرفتك. كيف؟ مو ملاحظ انه هي ما عم تقدر تهتم بالولد؟ أنت ممنوع إنك تلمسه أو تقرب منه. إذا المرضعة ما بتقدر تقوم بواجباتها، أنا رح سلم السلطان الصغير لدينيس خانم فوراً. شريف باشا. لا أنا بقدر. هذا الجرح صغير كتير وما بيوجع، لهيك بقدر. يلا تفضلي. ما بتعرف تعمل شي لحالك بالمرة. ما بتعرف تتعامل مع المرأة ولا مع الولد الصغير كمان، وعامل لي فيها الصدر الأعظم للدولة. ماشي، مو مشكلة، حسابك عندي. انت رح تتعاقب على الشي اللي عملته. عقابك حيكون خدمة الجلاد، بلكي بتتعلم منه وبتقوى. دينيس خانم بترجاك اسمعيني شوي. كل شي كان محسوب بدقة شديدة، حتى الإبرة شوفي قديش حده. وشو المشكلة لكان؟ المرضعة اللي جايبينها على القصر كتير قوية، كانت معباية دم بس ما تركت الولد. عم فكر إنه لازم نقلعها ونجيب وحدة تانية ترضعه، يكون ولاء لإلنا نحن مو لابن قولي خان. فكرتك كتير غلط، ما أنا ظابطة. حارسة الحدود غريبة، لهيك ما في أسهل من إنه نتهمها بقتل الولد. ومن بعد يلي صار اليوم كانت الخطة رح تنجح ويموت الولد، بس الولد ما مات. شو رأيك المرة الثانية نسمم الإبرة يا خانو؟ مو هيك، ما بقى في مرة تانية. نحن لازم نفكر بطريقة، بس شو هي؟
عدموا للدكتور الروسي شي؟ لا، لساته بالزنزانة وشريف باشا ناطر الأوامر. إيه هذا خبر حلو. لا تجي وراي. بدك ضل ناطرك هون؟ لا، انت فيك تروح على غرفتك. لساتني زعلانة ولهلأ أنا مو رضيانة. دينيس خانم، أنا ما عم صدق إنك إجيتي. أنا لازم أشرح لك سوء التفاهم اللي صار. أنت بتعرفيني إنه أنا مستحيل أعملها. خلاص بكفي، حاجتك مبررات. موت أخي بالنسبة لإلي كان منيح. عن جد؟ كيف لكان؟ ما كنت بتعرف؟ أنت عملت هالشي مشاني صح؟ بدك للصراحة أنا ما فكرت فيها. بما أنه هذا الشي بالقانون اسمه جريمة، فأنا لازم أعدمك. بوس إيدك يا خانم، ترحميني. أنا من يومي بعمل اللي بتمريني فيه. الرعية ما رح يفهموا ليش أنا ما عدمتك، بس إذا فيك تقدم لي خدمة احتمال فكر بشي طريقة أقدر إني أنقذك فيها. أنا عندي استعداد أعمل أي شيء بتطلبيه. عن جد؟ كتير منيح. أنا بدي سم بيقدر يسمم حليبة للمرضعة، حتى إذا رضعت شي ولد من الأولاد هالولد يموت فوراً. أنا مو سمعان بهيك سم من قبل. بس أنا كان بدي تعرفي إنه هالشي مستحيل. المواد السامة بتأثر على الجسم مباشرة وما بتأثر على الأعضاء. يعني هاي المرة رح تتسمم قبل ما يلحق يوصل السم على حليبة. بتمنى تفهمين. شي بزعل. خلص بلا. استني لحظة. إذا بدك وحابة تتخلصي من شي حدا، أنا عندي طريقة. شو هي؟ هون بهذا السجن في مرة مسكينة اسمها فاطمة، ضحية الدكتور اللي قبلي. شو كان اسمه؟ راح اسمه عن بالي هلأ. موريسون. ايه هاد. وأنا على حسب ما فهمت حطولها لفاطمة كتير أدوية لتزيد تأثير التنويم المغناطيسي، ونحن فينا ندخلها بحالة لا وعي، وهيك رح تقبل تساوي أي شيء نحن بنطلبه منها. كنت مفكرة بس الدكتور موريسون بيقدر يخليها تنام بهالطريقة. صدقيني يا دينيس خانم، كمان خادمك المطيع بيطلع بإيده هالشغلة. ايه طيب، فكرة منيحة. رح أطلب منهم يجيبوا لك فاطمة ويحطوها هون. بشرط واحد يا خانم. أنا في عندي طلب صغير. بجلسة التنويم هي ما لازم يكون أي حدا موجود معنا، لأنه وقتها ما رح يمشي الحال. طيب، بس أنت بتتذكر منيح شو الأمر اللي لازم تنفذه؟ إيه أكيد بتذكر. رؤي، اهدي، لا تخافي، ما رح أعمل شي ما منيح. شو بتريد مني يا باشا؟ أنت لازم تطلعي من القصر. وشو مشان سليمان؟ طمني، هون في مين بيقدر يحميه من كل شي. بس طول ما أنت موجودة معه فالموضوع صعب. بس أنا ما فيني أتركه، هو مثل ابني. بتجيبي وجع الراس لحالك. أنا بقدر أنهيكي بإصبع واحد بس. أنا هلأ عم حاول أنقذ حياتك اللي ما إلها أي قيمة. ما بدك تفهمي إنهم عم يحاولوا يستعملوك ليقتلوا الصبي؟
أنا شايف أنت كيف متعلقة بهذا الولد، بس هذا الطفل ما له عادي. هذا الأمل لإمبراطورية عظيمة، ما تحاولي توقفي بطريقه. شلون؟ اعملي مثل ما عم قول، أحسن ما هنن يقتلوكي. هدول المصاري بيوصلوكي على روسيا. انت لازم اليوم بالليل تطلعي من القصر. الحرس كلهم في معهم علم انه في مرة لازم تطلع اليوم، ما حدا رح يحكي معك. والطفل نحن رح نعتني فيه. ايه فهمت. أنا رح نفذ أوامرك وما رح يقدر حدا يوقف بوشي. وهلأ افتحي عيونك. فيكي تمشي. بدي إياك تسامحني سليمان. صدقني أنا مو حابة إنه روح وأتركك، بس شريف باشا معه حق، أنت سلطان وأنا هنيك في عندي عائلة وفي عندي بنوتة كمان عم تستناني. شو اهدى وروق حبيبي، لا تخاف أبداً من أي شيء. ما رح أتركك لهدول المعتوهين حتى لو شو ما صار، بس ما بعرف مين معك ولا مين ضدك. أنا رح وديك لعند أمك وأبوك وخليهم هنن يلي يحموك، وأنا بدي أرجع لعند فيدا. بكرة بس تكبر أكيد رح تتذكرني، ما هيك؟ ها؟ كيف كنت غني لك لتنام؟ وكيف كنت أنت تنام فوراً؟ Баю, баюшки, баю, баю, детоньку мою. مرحبا فيودور. وطي صوتك. اهدي حبيبتي اهدي. معناتها برجع بوقت تاني. خلص فيقت ومشي الحال. ليك أنا بدي آخذ نصيحتك. خليني أحكي معك بخصوص ماريسا. بتحب ساعدك بشي؟ ما في داعي، عم دبر حالي. احكي لي شو كان بدك. أنا بعرف إنه هي راحت معه بإرادتها على تركيا. بالعقل فهمان، بس قلبي مو مطمن وحاسس إنه في شي غلط. رح أنصحك نصيحة، خليها تروح يورملاي. شايفها حبة واحد غيرك، لآخر الدنيا بدها تروح. إن شاء الله صدقت إنه ما بدها إياه. هذا كله من تأليفها وإنت بتعرفها. ما كان بدها تروح معه هالمرة، وأنا متأكد من هذا الحكي. ما كان بدها. شو رأيك نروح على تركيا؟ فيد، بس لنتأكد إذا أمورها منيحة وبعدها بنرجع. بعدين أنت كنت بتركيا وبتعرف الوضع، وبتعرف إنه لحالي ما رح أعرف روح، ويمكن تقنع أكسانا بالرجعة. أنا ما بدي أقنعها، ما بدي روح يورملاي. لا توجع لي قلبي. وبعدين مع مين بدي أترك بنتي؟
طيب ليش ما بتطلب من شي حدا يساعدك؟ لبوشا اجت امبارح لهون وغسلت، بس ما قبلت تعصر الغسيل، قال في عندها شغل. وأولغا وينها؟ كان لازم ترجع امبارح، بس مثل ما انك شايف لهلا ما رجعت. ايه بتكون انشغلت. يمكن انشغلت، ويمكن غيرت رأيها. ليش؟ شو جابر على البهدلة؟ ما هي بنت عيلة وحياتها ما بتشبهنا أبداً. ايه صح، بس لا تحكم عليها هلأ، هي وعدتك ترجع. يمكن وعدتني شفاء وبعدها تراجعت. ولك إذا أكسانا تركت بنتها وراحت، كيف بدك هالغريبة تضل؟ لحظة، ليه؟ فيودور ساعدك بشي؟ وين المصاصة؟ وأنا شو بيعرفني؟ خلص روح. وهي خلصنا، لازم نروح على البيت. شو بدي اقول لك؟ شو رايك تروح معي؟ الشغل هونيك بكفي الكل. المدينة عنا هونيك كتير كبيرة، مو مثل هون. قسطنطينوف ما بتطلع قد حارة فيها. ما بقدر روح مع حضرتك، لسه في عندي أشغال كتير هون. مثل ما بدك. طيب أي أشغال هي؟ ما تكون عم تحكي عن هي البنت المحبوسة؟ لك شو بدك فيها لهي البنت الحرامية؟ إيه، بتعرف شي عنها؟ بعرف شي، إيه عرفت كل شي. واحد من زبايني بيشتغل بالشرطة اللي هون، لما سألته قال لي إنه هي سارقة مبلغ كتير كبير ومخبيتهم وما عم تحكي، ومشان هيك ما رح يطلعوها بسرعة. شكراً، يسلموا إيديك. على شو؟ هي استنى شوي، تعال أقول لك. ما بدك تاخذ مصاري إيجار شغلك معي؟ يلا تعال لهون. يا لطيف ما أشترك. خذ لقلك رح أعطيك إجرتك. بس شو رأيك تروح معي؟ عن جد أنت شاب كتير شغيل. ورح أعطيك إجرة منيحة. خذ هدول كمان إلك، ما رح زعلك. شو قلت؟ يلا امشي. شكراً كتير، بس عن جد ما فيني روح معك. أنا هون فعلاً عندي أشغال كتير. مثل ما بدك، خسارة كبيرة بس بخاطرك. موفى بأشغالك، تبع على حالك. مع السلامة. شو يا حبيبي؟ يلا نروح على البيت، روح. مع السلامة، موفق يا عم. الله يسلمك. يلا. مرحبا. يا إلهي شو معقول؟ أنت شو اللي طلعك من القبر؟ شو قبر ما قبر؟ شو عم تقول أنت؟ إيه عايش، فعلا عايش. شو جابك بهالوقت لهون؟ وقت شفتك آخر مرة كان موجود معك 2 شباب، وين بلاقيهم قلي؟ شو بدك بهدول الشباب؟ هدول الاثنين عن جد مجرمين. وين بلاقيهم؟ بسكن المعامل، هن هنيك قاعدين. تسأل عن أكيم بروكلوفيتش، بس بدك تدير بالك منيح، انت فايت على عش دبابير. أنا رح كون قدهم. شو هالمصيبة؟ عفواً لو سمحت، فيك تدلني وين المخرج؟ شكلي ضعت. روما. أكسانا، أنت عايشة؟ لو تعرفي قد إيه مبسوط بشوفتك. بس أنا مو مبسوطة. هلأ ماني قدرانة أنسى اللي عملته. ليش عملت هيك؟ ليش أخذت ابني على بلاد غريبة وبعدته؟ أكسانا، أنا فكرت إنك ميتة.
الطفل هو الشيء الوحيد يلي ضل من بعدك وخفت فيودور ياخده مني. بترجاكي سامحيني. طيب خلص ماضي وراح. انت شو عم تعمل هون؟ أنا جاي أدور على شغل، لأنه هالفترة باشكورت بيك وضعه المادي مانو مستقر أبداً. أنا قلت بشتغل هون شي حارس أو بالمطبخ. بس أنت كيف وصلتي لهون؟ هاي القصة طويلة، بس اسمعني، بدي تساعدني لأطلع من هون. الحرس ما بيطلعوا حدا من هون بهالسهولة. بس انت رح تساعدني مو؟ طيب تعالي معي لحتى طلعك من الباب الخلفي. هنيك بيطلعوا بقايا الأكل من المطبخ وأنا على طول بمرق من هنيك. شو ما كان ما بيهمني، المهم إني أوصل على بيتي بسرعة. تعالي. أنت ناوية ترجعي على روسيا؟ إيه وبأسرع وقت. أكسانا، هلأ الوقت كتير متأخر. إنك تمشي لحالك بالشارع في خطورة ومستحيل توصلي بخير. شو رأيك تجي تنامي عنا وبكرة بتطلعي؟ لا، لعندكن ما رح روح. أنا ما عاد صدقك. أكسانا، أنا رح وديكي لعند أبي وبروح بنام بمكان تاني. تعالي، ولا ناوية تنامي بالشارع يعني؟ طيب ماشي، خلينا نروح، يلا. امشي. اليوم بالليل في مرة لازم تطلع من القصر، هيك اجت الأوامر من شريف باشا. إذا هو اللي أمر معناها رح ننفذ. ها؟ هاي هي يمكن. ايه يمكن. السلام عليكم يا ست. أنت لوين رايحة؟ ولا كلمة، ما حدا طلب منك تسألها. بس أنا حابب أعرف. بدي اطلع من هون وما بقى ارجع، وما رح خلي حدا يزعل او يتعذب من تحت راسي انا. مبين عليها ما أنا طبيعية. أكيد هي مو شغلتنا، نحن في معنا أوامر، فيكي تمرقي. فوتي. ارتاحي، اعتبري البيت بيتك. أبي ما رح يجي لبكرة وما في حدا بالبيت هلأ. إيه شكراً كتير، يسلموا إيديك. ليكي أكيد بتكوني نعسانة، خليني أجيب لك شراشف نظيفة. لا، أنا اليوم ما بدي نام، لأنه ناوية أول ما يطلع الضوء أمشي من هون فوراً. يعني أنا ما عاد شوفك؟ بجوز هذا قدرنا رومان. ما كان رح يزبط شي بيناتنا لأنه أنا عندي عائلة، عندي زوج وبنت. بنت؟ وليش مستغرب؟ بس هي مو بنتك. هي البنت ولدتها زليخة، بس كان بدهم صبي من شان يقدر يورث العرش، لهيك هن بدلوا بين الأولاد. كيف يعني بدلوهم؟ أخذوا الصبي مني وجابوا لي البنت لإلي، وهددوني إنهم رح يقتلوني إذا بخبر أي حدا. معناها سليمان ابني. أبي عمده للولد وسماني كولاي. يعني أنا رضعت ابني الحقيقي؟ أنت واحد مجرم! شو اللي عملته فيني أكسانا، أنا هلا تركته بالقصر. أنا بوعدك إنه رح نرجعه، من بكرة رح روح لعند عمر باشا وبركع تحت رجلين دينيس خانم، المهم إنه رجع الولد. البوابة اللي طلعنا منها من القصر بتضل مفتوحة لهذا الوقت؟ مفتوحة على طول. فينا نرجع صح؟ إيه. أكسانا! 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 وكانت رح توقعوا على الأرض. هاي المرة ما بتفهم بالمرة. انتي كان معك حق، ما كان لازم اترك ابني بدون حدا معه. مشكلة انه امه مريضة. أنا حاسة فيك منيح. أنت هلأ كتير محتار. اكيد محتار،
أنا حتى هي اللحظة ما عندي حدا أحكي معه، وزليخة كل الوقت عم تحكي عن البنت. تعرف قولي خان، أنا بعرف كل يلي عم تفكر فيه، بس صدقني يمكن في شي ما بتعرفه وزليخة ما تكون عم تتخيل. ما عم بفهم شو قصدك. عن البنت. لا، سليمان هو ابني، وإذا هي بتصحى وبيرجع لها عقلها رح آخدها لتهتم فيه. وإذا ضلت بهي الحالة أنا فيني بهي الفترة اهتم بسليمان. بصراحة إنه وضعي ببيتك قدام العالم. أيقول أنت بتعرفي كتير منيح إنه ما فيني أتزوجك قبل ما آخذ موافقة زليخة. أنت بتعرفي هذا القانون. بس زليخة هلأ مو بوعيها، وأكيد فيك ما تطلب موافقتها، فيك تتغاضى عن القوانين. يمكن معك حق. فهمني يا قولي خان، أنا تعذبت كتير وكنت رح أموت، وكل هالشي سببه إنه ما في عندي مين يحميني. أنا وحيدة هلأ، وأنت وحيد، ومرتك مو بوعيها، وأنت بحاجة لوحدة توقف جنبك. بعرف إنه مشغول بالك بعد يلي صار، بس أنا كتير بحبك. انت لازم تنامي. ايه، لازم تشبعي نوم حتى تقدري تصحي بسرعة. خدي اشربي، بعدين هن رح يجيبوا لك ابنك ورح تقعدي تغني له وتحكي له حكايات. انت ليش جبت لنا اياها لهون؟ هي الحياة يقول حدا كتير شرير. من وين بدي أعرف إنه في بيناتكم عداوة؟ أنا شفقت عليها لما شفتها وحيدة. أنا ما بشفق عليها، هي من زمان بتكرهني، مو مصدقة إمتى تسرق لي زوجي. هذا الحكي ماله مزبوط. قولي خان بيحبك وبيحب ابنكم كمان. هاد مانو ابني، اللي جبتها كانت بنت. مو مشكلة مو مشكلة، روقي بس. خدي اشربي كاسة المي، يلا اشربي. قولي خان مستحيل يتركك، امسكي. هذا الشي وارد عندكم بروسيا، الشخص إذا بيحب وحدة ما بيتركها، بس الرجال عنا هون مع إنه بيحب وحدة بس بيتزوج عليها الثانية والثالثة وبعدين بيجيب جواري. بس أنا اللي سمعته إنه لازم ياخد موافقة مرته الأولى حتى يتزوج البقية. هالحكي مزبوط، بس بالأخير حاضطر وافق على شي وحدة. ما بقدر امنع قولي خان إنه يتزوج مرة تانية. انتو كل شي صعب عندكن ومعقد. تفضل. حضرة الصدر الأعظم، قبل 100 بيك طالب يشوفك. شو بده هاد بهالوقت المتأخر؟ عمر باشا بالقصر في خيانة، لازم نعلن الاستنفار. بدهم يسرقوا السلطان الصغير. شو هالحكي؟ مين بيتجرأ على هي الجريمة؟ من وين جبت هي المعلومات؟ في خادم عند باشكورت بيك، أنا سمعته وقت كان عم يحكي عن هالموضوع من شوي. حاولت وقف المجرم بس ما لحقته. صدقني يا عمر باشا، السلطان الصغير بخطر. أنت ما تقلق أبلميد. مين هذا المجرم اللي رح يقدر ياخذ السلطان الصغير ويطالعه برا القصر؟ مع أنه في احتمال
إنه يكون هذا المجرم ناوي يتخلص من سلطاننا. أنا حسب ما فهمت إنه بدهم يسرقوا ياخدوه برات القصر، بس أكيد ما فينا نستثني هالاحتمال الخطير. حرام هالمسكين، معقول يقدر يتحمل كل هاي الصدمات؟ ايه معك حق، لازم ندور على المجرم. بتناديلي على الكل وبتروحوا بتدوروا على المجرم فورا. تحركوا. تعال معي، أنا بعرف على مين بدنا ندور. خلص حبيبي خلص. أكسانا وقفي، خليني ساعدك. هاتي الولد. لا لكن بسرعة لنوصل لعند البوابة. يلا يلا بسرعة، تعالي معي. شافنا شي. اشلحي المانطو. شو؟ يلا اشلحي المانطو، خلصيني. خلص اهدى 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 اهدى. امشي يلا، انت لازم تتخبي. لهون لهون، انا رح لاهيهم لحتى يبعدوا عنك. هذا هو، امسكوه. انتوا كيف قدرتوا تضيعوها؟ شو يعني لازم اعمل كل شي بايدي لينجح؟ مرة واحدة ومعها طفل، وين بدها تكون راحت؟ فهمني، وين بدها تكون موجودة؟ لازم نفتش الحرملك، بس إذا مو هنيك وين بدها تكون؟ ما بعرف. لكن لازم نفتش جناح كولي خان، يمكن تكون راحت عطته الطفل لإله. إنه ليش ما خطرت على بالي هي الفكرة من الأول؟ روق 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 يا روحي، خلص مشي الحال. أخيراً في حدا إجا لعندي لهون.